نضارتك عنوان شياكتك، عشان كده طلبك عندنا. دكتور اوبتكس جمع لك كل اللي هتحتاجه في مكان واحد. في انتظاركم فريق كامل من اخصائيين البصريات اللي هيساعدوكم في اختيار الفريم وترشيح نوع العدسة المناسبة لطبيعة عملكم. مش بس كده، وفرنا لكم خدمة التسليم الفوري، يعني تقدر تستلم نضارتك في خلال ساعة أو أقل. في انتظاركم يوم 6/12 في افتتاح فرعنا الجديد عشان تستفيد بخصم 20% على جميع النضارات الطبية والشمسية وكمان العدسات اللاصقة. وبمناسبة راس السنة ولمدة 3 أيام خصمك قد عمرك. تقدروا تشرفونا في عنواننا مصر الجديدة 247 شارع الحجاز بعد مستشفى الوطني للعيون بجوار صيدلية عبد الملك.